النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه. عمر بن الخطاب كان من العشر المبشرين بالجنة. كان الخليفة الثاني للمسلمين. عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان في الجاهلية، كان من أشد أعداء الإسلام لحد ربنا ما أنعم عليه بنعمة الإسلام. طب أسلم إمتى عمر بن الخطاب؟ كان رايح للنبي عليه الصلاة والسلام، وايه، ورايح عشان ان هو ضد الاسلام. فجه واحد قبل في السكه قال له انت رايح للرسول عليه الصلاه والسلام، ما تروح عند اختك، شوفها ده هي اختك اسلمت هي الاول. فراح رايح لاخته، فلما راح لها قام جاي صفحها على وشه او وجهها لما عرف انها اسلمت، فقال لها ورهوني القران. قالت له طب اتوضى الاول. قال لها انا مضطر اتوضى عشان امسك ورقه، مش ورقه بقى كانوا بيحطوها على اللي هي الحاجات الجلد دي. فراح جه اداها، قالت له اتوضى، ما رضيش تخليه يقراه لما يتوضى. فراح اتوضى فقرا ايات من سوره طه: طه ما انزلنا عليك القران لتشقى. سبحان الله. قال ايه؟ راح قال ايه؟ اتفر قريش من هذا. فقام جاي اخد بعضه ورايح للرسول. طبعا الرسول الراجل اللي قال له لعمر بن الخطاب روح شوف اختك الاول، راح للنبي عليه الصلاه والسلام وقال له ده هو جاي وان هو ناوي على الشر وكده عمر بن الخطاب. فطبعا عمر بن الخطاب معروف عنه انه كان ابليس نفسه لو شافه ماشي في الشارع يعدي من الشارع التاني. شيء انتوا متخيلين مدى قوته. فقام جاي رايح، قام جه الرسول ماسكه كده من هدومه وقال له الم يأن الاوان يا ابن الخطاب ان تتوب. راح جه عمر بن الخطاب قام ناطق الشهاده وقال اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله. وراح قايل للرسول عليه الصلاه والسلام يا رسول الله ألسنا على حق؟ قال بلى. قام واقف في نادي في الناس وأعلن إسلامه في الوقت اللي كان كله بيسلم سرا خوفا من إيذاء قريش. قعدت الدعوة السرية لمدة 3 سنوات، كانوا بيتعلموا أمور الدين في دار الأرقم ابن أبي الأرقم. دي كانت أول مدرسة لتعليم الدين الإسلامي.